ده فيديو بسرعة عشان نشوف ازاي الشعب المصري بيتعمل له غسيل مخ. فاحنا هنشوف ازاي دلوقتي بيحصل غسيل المخ. ده فيديو اسمه الجزيرة وإسرائيل وجهان لعملة واحدة، فضيحة الجزيرة. فهنشوف ازاي الشعب المصري بيحصل له غسيل مخ. يلا هنبتدي دلوقتي. الطبعة الأولى في قناة دريم، أهلا بكم. قناة الجزيرة وإسرائيل من سنوات في مجموعة اسمها مجموعة الأزمات الدولية، مركز دراسات كبير جدا في أمريكا، من أهم مراكز الدراسات الخاصة بالأزمات الدولية. عمر مصر ما كانت جزء من التقرير اللي بيطلع عن الأزمات الدولية. بتلاقي أفغانستان، تلاقي باكستان، تلاقي دارفور، تلاقي لبنان، الوضع كذب. مصر كانت بتطلع في التقرير ده زمان، يمكن ما كانتش بتطلع في اخر 5 6 7 سنين بس. يلا. فلسطين، الصومال، يعني الدول اللي فيها نكبات على مستوى عالي. وعمر مصر ما كانت جزء من تقرير مجموعة الأزمات الدولية. إذ فجأة هذا التقرير حط سيناء زيها زي المناطق المتنازع عليها في العالم. وهذا التقرير قال إن سيناء فيها مشاكل وفيها خطر، واتكلم إن المنطق يقتضي في المستقبل لحل مشكلة فلسطين وغزة إن احنا ننقل الفلسطينيين من غزة إلى سيناء. يا سلام، بقى التقرير هيطلع يقول كده هوت، وكأن الأمم المتحدة ده عادي، وهينقلوا 5 6 مليون فلسطيني هينقلوهم في سيناء كده، عملية هتتم بسهولة. يلا يلا من الضفة الغربية ويلا من غزة وسيناء، كأن العالم ده شرابة خرب. دي سياسة تخويف، سياسة تخويف، علشان ايه؟ تبقى زي الغنم وراهم، وتبقى سيناء وطن بديل للفلسطينيين، لأن الدنيا زنقت في فلسطين وإسرائيل، والبلد كل عرضها 40 كيلو، ويا دوب قد كده فيها ناس قد كده، والسكان بيزيدوا هيروحوا فين؟ نرميهم في البحر. فيقول لك نودي فلسطين في سيناء، وإسرائيل تاخد غزة دي كلها، تفسد بقى فيها المستوطنات في غزة والضفة. اولا اسرائيل مش عايزة اي حاجة من غزة، ده طلعوا منها. غزة بالنسبة لهم من زمان مش عايزينها، عمرهم ما عايزوا غزة، كان نفسهم يدوها للسادات والسادات رفض ياخدها. غزة بالنسبة لهم مش عايزين منها اي حاجة، ومش هيقدروا يطلعوا 1.5 مليون بني ادم من غزة. اسرائيل ما سلكتش معاهم، ده كلام عشان يخوفوا بيه المصريين، عشان يقولوا لهم اسكت هس، ما تعترضش على كلام الحكومة. تبقى سيناء فلسطين المستقبل. الكلام ده في تقرير علمي أصدرته مجموعة أزمات الدولية. نقفل بقى الجزء الأول، نخش على الجزء الثاني. الأنفاق اللي شغالة ليل ونهار داخل سيناء وعند الأراضي الفلسطينية. الجزيرة كل شوية طلع كده إعلانات رموهات اللي احنا مش الجزيرة بس، كل العربية، المحطات الأوروبية، ما عدا مصر هي بس اللي مكتمة. بنقطع هذه الشرايين. فجأة بقت هذه الخنادق اللي موجودة تحت الأرض اللي مسيطر عليها تجار. طبعا تجار، امال عايز مين اللي يسيطر عليها؟ الخنادق دي حتى حركة حماس بتسيطر على 10% فقط. طب الحمد لله، عشان ما تقعدوش تقولوا مش عارف ايه واسلحة والكلام الهبل بتاعتكم ده. و90% في ايد صيع، ينقلوا مخدرات، ينقلوا سلاح. مخدرات؟ هم لاقيين ياكلوا عشان يبقى عندهم مخدرات يا جاهل. ينقلوا جواسيس لإسرائيل يخشوا مصر، ومصر بقت منتشعة أو بقت يعني منتعشة، أعتذر، في المخدرات مؤخرا. لأن شوف هنا بقى بيحطوا لك العلم الإسرائيلي، ده نوع من السيطرة الايه الفيجوال، يعني بيقول لك بص واسمع. بيحط لك العلم الإسرائيلي جنب قناة الجزيرة، يعني يا مصري خلاص الاتنين دول واحد. بيحاولوا يعملوا غسيل مخ للي قاعدة بتحشي محشي، ان الجزيرة يعني اسرائيل، يعني اوعي تسمعي الجزيرة، يعني اوعي تعرفي المشاكل، يعني اوعي تعرفي ان احنا بنوقف القوافل، يعني ان احنا بنهد الانفاق، يعني احنا بنبني الجدار الفولاذي. لا، ما تسمعيش الكلام ده، دول اعدائنا زيهم زي اسرائيل. اهو بص، اهو كتير جدا من المخدرات جاية من سيناء عبر هذه الأنفاق. فالأنفاق دي اللي ممكن تعدي بطن مخلص
يلمس القضية الفلسطينية وأخذه الحماس والحب لدينه ووطنه إن يروح يعمل عملية ضد إسرائيل، لكن برضه ممكن تنقل أشقياء ومخربين وجواسيس وعملاء بالجانب الإسرائيلي هنا أو المخدرات من هناك لهنا. مخدرات ايه اللي في غزه؟ هم لاقيين ياكلوا عشان يبقى عندهم مخدرات، واي جواسيس. دول ناس اللي في غزه مقاومين بيقاوموا ضد اسرائيل. الانفاق دي للاكل يا بابا. ألف ب لما تعرف إن سينا عايزينها ياخدوها من مصر ويخلوها فلسطين. كأنها شوربة، ياخدوها من مصر ويخلوها فلسطين. مفيش عالم، ياخدوها من مصر. وفين جيشكم المغوار اللي بتتكلموا عليه؟ ياخدوها من مصر ويخلوها فلسطين، وكأن الفلسطينيين عادي غلابة. طب يلا هننقل، يلا هنروح سينا. 5-6 مليون في هدوء كده، يلا هنروح نعيش في سينا. فلسطين هتبقى سينا. كلام تخويف عشان يخوفوا المصري الغلبان اللي هو بتاع المحشي واللي قاعد على القهوة. اي حاجة يعني ما تعترضش على اللي الحكومة بتعمله ده. شوف عايزين ياخدوا سينا مننا يا مصري. خاف يا مصري، اعرف ان حكومتك خايفة عليك يا مصري. ويطردوا الفلسطينيين من غزة يقعدوهم في سينا. ألف ب أي وطن يعمل إيه؟ يقول لك لا، ولازم الحدود دي تبقى مصانة ومحترمة. فالدولة المصرية فكرت إن هي تعمل إنشاءات، اللي هي تعمل جدار ثلاثي كله تحت الأرض تقريبا عشان يلغي هذه الأنفاق اللي بتجيب مخدرات وجواسيس إلى مصر ويسيطر عليها تجار بيكسبوا. اللي واقفين على الأنفاق دول تجار. طيب وماله لما يكون تجار؟ امال عايز يكون مين اللي في الأنفاق؟ تجار، أيوة. المهم بيدخلوا أكل وبنطلونات وهدوم ووقود وغاز وبنزين للناس اللي مش لاقيه تاكل. ما هو لو في حاجه باينه من فوق الارض ما كانش التجار دول هيبقى لهم اي لازمه. لو كان من فوق الارض شغال ما كانش الناس نزلت تحت الارض يا بقف. يعدي من الانفاق دي مش مواد خيريه. المنتجات الخيريه بنبعتها، نقابه الاطباء بتبعت، اتحاد الاطباء بيبعت، والهلال الاحمر بيبعت، والحكومه بتبعت، واحنا بعتنا الصحفيين وكل مصر بعتت، والنبي وفرهم. اللي من تحت الارض بيزنس كامل، فلوس ومصالح تجار وماله ياخدوا فلوس، مش اعمال خيريه ياخدوها رخيصه يبيعوها غاليه. قلنا نقفل عشان خاطر الامريكان والتفكير الغبي اللي عند بعض الامريكان ان هم يخلوا سينا وطن بديل، نقفل عليهم ونخلي حدودنا مصانعه. وبيننا وبين اهالينا في غزه هو المنطق الطبيعي لاي حدود دوليه في منافذ يتم التعامل من خلالها. احنا بس قلنا كده، قلنا نحمي تراب الوطن المصري، نحمي القضيه الفلسطينيه نفسها من ان هي تنتهي ويتم رمي الغزاويين كلهم في سيناء. يا سلام. من اجل حمايه القضيه الفلسطينيه يا واد. والوطن المصري. والجزيره طلعت ونازله فينا بهدله يمين وشمال كأن هذا الجدار احنا بنعمله ضد القضيه الفلسطينيه. شوف ما يوهاش غير هذا الموضوع. شوف بيحاولوا يأثروا على مصر، بيحطوا له العلم ازاي. شوف وصل لحد ايه؟ قال الجدار عشان يحموا بيه القضية الفلسطينية. كأن الجدار ده مش في مصلحة إسرائيل. يعني إسرائيل مش عايزة تخنق حماس. يعني الجدار ده لو كانوا بنوه على حدود إسرائيل، ما إسرائيل ما كانتش هتعترض وعملت لهم مشاكل وأمريكا. لكن إسرائيل مش مهتمية بالقافلة. مش من مصلحة إسرائيل إن القافلة ما تخشش، إن الجدار ما يخشش. لو هو فعلا الكلام ده بيقول صح ما كانش إسرائيل سكتت. ده هو بيحاول يلغي التهمة ان انتوا كلاب اسرائيل، ان الجزيرة هيتهموها في الجزيرة. لان المنطق العام الذي يحكم الجزيرة في تقديري واجتهادي هو منطق ان تكون سيناء بديلا للوطن الفلسطيني. والجزيرة الفكر السياسي الذي يحكمها هو مع نقل الفلسطينيين من غزة الى سيناء. والجزيرة مع التقرير اللي قاله هيكل ان الغزاويين كلهم ييجوا على سيناء ويقيموا هناك فلسطين المستقبل، وتاخد اسرائيل كل غزة وكل الضفة. علشان كده بدعو المشاهدين اللي بيشوفوا القرف اللي على قناة الجزيرة يتذكروا دايما ان في كل مصيبة تلتقي الجزيرة واسرائيل، وان في مشروع حقيقي. هذا المشروع لو مفيش وثائق عليه لكن في شواهد عليه. لو الجزيرة مع إسرائيل يبقى الجزيرة ما كانتش هتعترض على عدم دخول القافلة. الجزيرة ما كانتش هتعترض على عدم الجدار.
الجزيره ما كانتش هتعترض على حاجات الكتيره. انتوا متهيأ لكم ان الجزيره ضدكم من كتر بلاويكم. الجزيره صح قناه منافقه لانها ما بتقولش حاجه على قطر، لكن بتقول كل العيوب اللي في الوطن العربي. الاردن بتقول كل العيوب، وانتم بلاويكم كتير، فعشان كده الجزيره بتجيب سيرتكم كتير. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.